من الشرقية إلى أرض فلسطين الحبيبة. طبعا كلنا عارفين أن فلسطين أرض عربية إسلامية من زمان جدا، وإحنا عارفين أن فلسطين عاصمتها القدس. دلوقتي للأسف أنا لما باجي أعمل سيرش على جوجل بلاقي القدس هي عاصمة إسرائيل. لا طبعا، المعلومة دي غلط 100%. فلسطين عاصمتها القدس، فلسطين دولة إسلامية عربية من زمان. فلسطين أرضنا كعرب، مش أرض إسرائيل، مش أرض صهاينة، مش أرض الأجانب، دي أرضنا إحنا. اللي بيحصل دلوقتي حصل قبل كده، التاريخ بيعيد نفسه لتاني مرة للأسف. أول مرة سنة 48 لما آرثر جيمس بولفر قال العهد بتاعه المشهور، من لا يملك لمن لا يستحق. كان الأول الصهاينة اليهود الإسرائيليين كانوا مشتتين، لا ليهم أرض ولا ليهم مكان ولا ليهم عرض يحافظوا عليه. طبعا كان عايز يلموهم في مكان واحد ملقاش أفضل من الأرض العربية المقدسة بتاعتنا، أرض فلسطين الحبيبة. الأرض دي جمع عليها كل الصهاينة، كل اليهود، جمعهم في الأرض دي وعملها مستوطن ليهم. للأسف دنس أرض بلدنا، دنس أرضنا الحبيبة، دنس الأرض الإسلامية العربية وخلها مستوطن لليهود الصهاينة اللي بلا مأوى ولا يستاهلوا ان هم يبقى لهم مأوى. دلوقتي عايز نعمل نفس الحركة تاني ويخليهم مقر ليهم وأرضهم ومكانهم وبلدهم، ويطلع منها الفلسطينيين يوديهم على سيناء، يكرر نفس الموضوع. الفلسطينيين أرضهم ما بتتسبش، عرضهم بيتحافظ عليه، بنحافظ على مكاننا وعلى أرضنا. مكاننا مش للأجانب، مكاننا مش للصهاينة، مكاننا مش لليهود، فلسطين بلدنا. صلاح الدين قالها مرة قبل كده، كيف أضحك والقدس المحتلة. دلوقتي مش بس فلسطين والشهداء هم اللي بيبكوا على أرض، دلوقتي الوطن العربي كله بيبكي عليهم وعلى أرضهم، بيبكي على اللي بيحصل، بيبكي مرة لفلسطين والأهلها، ومرة على إن إحنا واقفين مش قادرين نعمل حاجة، واقفين مش قادرين ندافع، واقفين مش قادرين نساعد، واقفين مش قادرين نعمل أي حاجة ولا نقدم أي مساعدة. فعلا أي عربي بيتمنى إن هو يكون معهم هناك. أنا دلوقتي شايفة في بلدي، شايفة في محافظة الشرقية ومن جميع المحافظات العربية في مصر، الدعم اللي بيتقدم، وقفات احتجاجية، الكل، شباب، نساء، كبار السن، شيوخ، ما بيفرقش معانا مين، كله نازل، كله بيساعد، كله بيهتف. لا للاحتلال، لا لإسرائيل، لا للصهاينة. ستظل القدس دولة عربية إسلامية، ستظل القدس بلدنا، ستظل فلسطين دولتنا الإسلامية العربية التي سوف ندافع عنها بكل قوتنا، بكل صوت، بكل إحساس، بكل حاجة فينا. بنقول ستظل يا قدس أرضنا، ستظل يا قدس مدينتنا المفضلة، ستظل يا قدس عاصمة فلسطين، وستظل يا فلسطين أرض الشهداء. اتقالت وهتفضل مقبرة اليهود. احنا مش بتوع حدام، احنا بركان غضب وهاب، حق كل شهيد هيفضل في رقبتنا ولي معاد. احنا 100 مليون مجروح، منسي ده ابنك واخوك، كل شهيد ضحى لينا حي عمره في